अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे इस इस्लामिक चैनल के नाज़रीन, आप सबको खुश आमदीद और मरहबा कहता हूँ। आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल सूरतुश-शूरा का रुकू नंबर 5 यानी आखिरी रुकू पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन युद्लिलिल्लाहु फमा लहु मिन वलिय्यिन मिन बअदिह वतरज़-ज़ालिमीन लम्मा रअवुल अज़ाब यक़ूलून हल इला मरद्दिन मिन सबील वतराहुम यु'रदून अलैहा खाशि'ीन मिनज़-ज़ुल्लि यंज़ुरून मिन तरफ़िन ख़फ़िय्य वक़ाल الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور صدق الله العظيم। ये वीडियो अच्छी लगी है ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें।